يضم الى اطار الصلاحيات. اي نفس المواصل في اشرف خلاص الكتاب هي خلاص. جميع منها ايوه كويس.
لانه ايش؟ وبعدين هو اساس هذا مع نزلك تسوي ضعف عزم سياره زياده. خلاص عاد انا قبل اسوي هذا المسح كود حقه ان شاء الله لانه لا هو مره يشتغل مره لا. هذه كذا ممكن يمشي خط ممكن يشتغل ممكن لا. يمكن هذا لانه موجود 100 مرة. Siapa ya? Terus aku sebentar ya. Ini telepon jalan yang salah apa apa? لا والله ما وصلت سياره. هو هذه ما غلط زعل عني. انا عملاق بجوز. ايوه قبل حضرتك تمر هذا ما قبل. لكنه حتى هذا ما شاء الله بطيق عليه. وإلا بس على كلام. ها؟ هي بشرة الحمد لله. آمين. الله يسلمك.